واه هو حبابي، bonsoir، السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. ما نوصلكش؟ هيا روحي روحي اختي، انا لا عليك، انا لا عليك بالقلب حليب، انا لا عليك اختي. سلام. حلي لي هذه تاع الكبارات مساكن، وحلي لي هذيك، علاش حقرتيهم؟ نوروا لخواتاتي كاع ال live تاع غدوه ان شاء الله، جمعه مباركه، رانا في ليلة جمعه ان شاء الله. بغيت نوريكم les caftans en couleur تعمار، خلينا من داك تعمار تاع بكري تاع البرونز هذاك الاصفر تاع تعمار، ما شربتش منها بزاف. تعمار هذا اللي راه tendance تاع les couleurs. غادي نوريكم الطبعات اللي دخلوا اليوم، شابين بزاف خواتاتي، بسم الله ما شاء الله. والاسعار راكم تعرفوهم كي دايرين تاع ابراهيم. هيا مرحبا بكم، بلا ما نضل نوصي فيكم، مرحبا بكم كاع. وعلى بالي كثرت عليكم السلعه، وعلى بالي راني كل يوم ندير لكم live، وعلى بالي كاين بعض المشتريه مساكين راهي تتلف لهم شي يختاروا، mais الله غالب، هذا هو بوتيك ابراهيم. مختاري ماميكا سلام ma petite sœur، بارك الله فيك ومرحبا بك، صحة فطوركم. طلعونا غير live، partagez صحاب ال partage، رانا نديرو لكم في الطنبوله الحاجة الاولى. والحاجة الثانية اللي راهي تجي تشري علينا في الحانوت un bon d'achat تاع 2000 دينار، رانا دايرين طنبوله تقد تشارك فيها تاني وتقيس، تكتب le nom prénom تاعها وتقيس le bon papier في الصندوق. صاي خواتاتي، هذا قفطان عقلوا عليه غاية، هذا دار ما شاء الله هذا العام، وغادي كيما يقول لك يدور ما شاء الله. موديلات تاعه طبعات كاع شابين، زدنا دخلنا منه طبعات شابين، بسم الله ما شاء الله. صافي ما تقعديش تقارعي وتقولي ابراهيم نقارع على حتى يزيد يجيب، حتى يزيد يجيب، حتى يزيد يجيب. غادي الا درتي كيما هكا غادي تلقي روحك النهار التالي، parce que انا يوميا عندي live وعندي سلعه جديدة. صاي اروح تشوف باش ما نطولوش عليهم. طلع لي تشوف مليح، عطيني تشوف. حلي نحلي حلينا غير حبه حبه. les couleurs بدلتيهم يا درا كي داير، عطيني بالك في القفطان كي داير. بسم الله، ماشي local، ماشي تاع les ateliers. عندك خياطة اخويا كي دايرة، les tailles تاعه مريقلين من 40 46، من 40 46. les couleurs تاعه fort، تعمار اللي راه tendance، prix في متناول الجميع. غادي كي تجي تشوفي ال prix تاعه على بالي بلي غادي تدوخي، mais ما نقدوش نقول لكم السومه احتراما للتجار صحابنا. صاي هذا الموديل الاول ب les couleurs تاعه كاع. الموديل الثاني يا ضرب، بسم الله ما شاء الله. هذا ثاني واعر، تعميره في ال manche شابه، تعميره تاع الصدر شابه، بسم الله ما شاء الله. راكي قادباتها غاية يا درا، تعميره تاع les couleurs خواتاتي شابه. التعميره الاخيرة هذه اللي راهي tendance، هذه اللي راهي à la mode هذا العام. ال brodé كاع en couleur، ال brodé كاع en couleur، ماشي brodé بال bronze هذاك القديم تاع اللي مداري تشرو عليا في القطيفه وتشرو عليا في تاع هذوك les caftans تاع السويره. non، هذا تعمار في الجديد. صحيح خواتاتي، موديل ثاني ب les couleurs ثانية، ما قدش قد نوريكم كاع les couleurs باش الله ما يجيش طويل ومعمره غاية. عندك يا درا هذا ال bleu nuit شباب، يا درا ال manche معمر في ال manche. قانون قانون اختي، تدي دراهمك معاك والسعر في متناول الجميع. الموديل الثالث هذا غدوه ان شاء الله الجمعة تلقوه معلق مستف مريقل قانون بالحزام، الحزام تاعها toujours معاه بالحزام، caftan بالحزام. يا درا هذاك شباب، ارواحي ارواحي خيم اي خيمة تراهي تشري في 600 و700 و800، قد ما تشري زوج. شد شد يا انا رانا في ال live، مرحبا بك يا درا ال bleu يبغي يشري VIP، هذا client يبغي يشري VIP، تبي تشري VIP؟ وحده وحده. هذا خونا هذا، مرحبا بك حفظك. شوف الموديل هذا ثاني كشباب خواتاتي، فيه les tailles حتى ل 46 48، عريض عريض يلبس 46 48. يا درا التعميره كشاب راكي قادبتها لهم زين خواتاتي. هادو des modèles و chaque modèle ب les couleurs، يا البيضة ويا صحاب العمرة ويا الحجاج. قال لك غدوه في الليل تحل باذن الله، كيما حلينا اليوم كيما غدوه نحلو في النهار، غدوه نحلو الصباح من 11 للجمعة. وزيدوا نحلوا مور الجمعة للوقت العصر. صحيح خواتاتي، اللي تبغي تجي تشري à l'aise ارواحي profitez، مادام السلعة راهي كاينه على البديه، على البديه. راني عارف غاية باش تقي les tailles وتقي les couleurs وتقي انت تتقلشي. ارواحي يا ضرب blanc cassé خطيرة، بسم الله ما شاء الله. صحاب ال partage toujours معاكم في الطنبوله. هذا قلت لك partagez حتى بلوكيوني. اختي partagez partagez يا درا باش خوكي نديركم يا درا داك شمال باش نديرو صحاب ال partage في الطنبوله. راه عجبكم القفطان خواتاتي؟ روماركيتو حاجة باللي تعمار كاع en couleur، تعمار كاع التالي. من بعد غادي ندخلو لكم شاه ال climatiseur، les robes climatisées خويا، les robes climatisées تاع دار oversize à boutons بالقفالي كاع شابين بالبزاف. و les modèles كاين موديل الاول هاك، موديل الزوج، فيها les modèles فيها بسم الله ما شاء الله. موديل الثالث يجو oversize، يجو عراض ال grande taille. صحابات مسعوده روحي تبردي، خاطش هادي غدوه ان شاء الله كي يبرد الحال غاية ويولي الحمان تجي تحوس عليها نقولوا لك ما كانش. عندك ال oversize كي داير تاعها خويا، العرض ما تهدرش كاع، جاي classe classe. سلعه l'importation، سلعه التيكي خويا، سلعه البابور كيما نقولوا حنا. يلا هاك بسم الله ما شاء الله. يا درا الموديل هذاك شباب، الله غالب خوكم عندها الذوق، عندها الذوق، عندها الذوق، عندها الذوق. يا درا هادو كاع des robes oversize. هادي السلعة عقلوا غاشاني نقول لكم، هادي من بعد كي يحمل الحال غاية ما تلقيهاش في الحانوت، parce que السلعة هادي شابه وتاع l'importation. صاي هاد الكبارات ما نسيناكمش تاع الكروشي، ها فيها طبعات شابين بسم الله ما شاء الله. صح صاحبي هادي شابه بزاف. الموديل الاول، الموديل الثاني بسم الله ما شاء الله، سلعه شابه، سلعه شابه الله يبارك. هاد السلعة كاينه في شوبو، كاينه في قومبيطه. مرحبا بكم اجمعين خواتاتي. يا درا هذاك شباب شابه بزاف، اللي تبغي تشري بالعيال لامها لعجوزتها شابه. قدام كاميرا مان بعدش لازم انا نقدم تقدم معاك. les robes oversize هادو تاني خطيرين في ال manches longues شابين خويا. لا غالب ابراهيم هذا هو يجيب لك بزاف les modèles حتى انتي تبحر لك تختاري. و les modèles ماشي شكيل، les modèles كي تجي وتلمسي الكتان وتشوفي العرض قداه خويا و les modèles كي دايرين تتمتعي. يا ضرب بسم الله ما شاء الله. هاك زيد هذا ثاني خطير. يا ضرب هذاك الشباب في المونشطرون كاع راضا خواتاتي ال grande taille. هذا العام غادي تتمتعوا، وسلعه غير البابوره، سلعه التيكي خويا غادي تتمتعوا هذا العام بسم الله ما شاء الله. زيد عندك هذيك الشابة، عندك هذيك الشابة في ال manches ثاني oversize شابين شابين خواتاتي. les robes باردين شابين بزاف، فيهم ال manches longues، فيهم demi-manches. الحاجة الشابة تاعهم grande taille، تلبسي تتمتعي. ما عليا غير نقول لكم ليلة جمعه مباركة وصحة سحوركم. les caftans توصيل عندنا غير لصحاب الجملة. les caftans هادو عقلوا عليهم غاية خواتاتي، ما تندموش عليهم ما شاء الله عليهم. وجبت لكم les robes oversize تاع برد الحال باردين، جبت لكم بدعية تاع كبارات، وجبنا لكم les robes تاني تاع كبارات. خواتاتي مرحبا بكم كاع، واللي تبغي ت profiter غدا ان شاء الله حالين ورانا هنا متواجدين. بارك الله فيكم اللي راكم دايرين فينا الثقة وراكم تجوا تشروا علينا، بارك الله فيكم. merci merci merci. هذا كل شيء بالتوفيق تاع الله عز وجل. لا حفظك كاهنة حماد، شكرا بارك الله فيك. هادي c'est une cliente تسكن في كندا ونعرفها normalement اللي ترسل لامها تشري علينا. مرحبا بك اختي وبنات الغربة كاع، نتوما تاني صحة رمضانكم وصحة سحوركم. انتظرونا غدا في live جديد في سلعه جديدة. بارك الله فيكم اللي راكم تقعدوا معنا في ال live وراكم تبارطاجوا معنا ال live. بارك الله فيكم اللي راكم دايرين فينا الثقة وراكم تجوا تشروا علينا. شكرا شكرا جزيلا. سلام خوتي وتهلوا في رواحكم. سلام.